ونلتقي بالشاعر الموهوب أبو العلو. أبو العلو تفضل في الشعر على بغداد الحبيبة. ابدأ أبو العلو. هل الجرجي وهل الجرجي بالداد، هل الجرجي بالداد، هل الجرجي بالداد لون الدنيا دائر، هل بالداد جرجي بالداد، وهل جرجي وجرجي جرجي مالي، هل الجريه وهل جرجي بالداد. ايه. هل الجريه بالداد حبيبه. ايه. هل الجرجي بالداد ولون سنه. ايه. وهل بالداد. ايه. هل بالداد جرجي جرجي خلال ما الدار. ايه. هل بالداد، هل بالداد. ايه. هل بالداد من وين ليش جنيات. ايه. ما عاد جنيات، ما عاد جنيات جرجي بالداد. صح لسانك ابو العلو. ما حد مسجين جنيات بالداد. صح لسانك ابو العلو. هل بالدار جنيات. ايه. بقى هل جباخ وين ما مر دار. ايه. هل جباح اللي بالداد جرجي بالداد. بغداد بغداد. هل جرجي بالداد. انا عمام خوالي، انا عمام خوالي بالداد. صح لسانك. ما هاول وين دار. هل جرجي بالداد، هل جرجي بالداد. ابشي ابشي ابو العلو ابشي. هل جرجي بالداد ما هل جواله. ابشي ابشي اقعد. حالي مالي. ايه. والجمي لحمي. هل جرجي بالداد جرجي جرح الجمي. اقعد اقعد. والجمي جرح الجمي من لحمي. ايه. هل جرجي بالداد، هل جرجي بالداد. ايه ابو العلو. جرجي بالداد جرح من عن الدار. اقعد اقعد ايش اقعد. هل جرجي بالداد، هل جرجي بالداد، هل جرجي بالداد. اقعد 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 يا ابو العلو. زول زول وجهك، زول القمصله. زول القمصله، زول هي يا ابو العلو. اقعد اقعد افشيت سوال الدنيا. على بغداد ابو العلو. ما يخالف ابو العلو، ما يخالف، ان شاء الله تصير زين ان شاء الله. ما يخالف ابو العلو، ما يخالف، هذا وهذا الدنيا ابو العلو، وهذا الدنيا ما يخالف، هذا وهذا هو ابو العلو، وهذا وهذا شو تسوي؟ هذا هو ابو العلو، هذا هو. بارك الله فيك ابو العلو. انا جرجي بالداد. هذا هو ابو العلو. انا جرجي بالداد عمامي وخوالي. عمامك وخوالك. اي نعم. شو تسوي ابو العلو؟ هذا وهذا هو ابو العلو، هذا الدنيا، هذا الدنيا ابو العلو، هذا مكتوب مكتوب ابو العلو.